الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقدم لكم الشقة هذه في الطابق الأول 70 متر. جات في موقع، أحسن موقع في صدر حال هو حي المحيط. فينيسيون خاصة شي لمسة فنية، ولكن موقع ممتاز والثمن جد مناسب. هاوشة ديال بصح هذه اللي ما ضربهاش فيه هاد السيمانة بلا ما يشوف الفيديو مليوح، سيمانه جوج وعيط عليها. جينا اليوم غدا ورقات موجودين كلشي واجد. انا الغرفه الاولى كما قلت لكم راه كبيره، فيها 4 متر على 2.5 على الشارع. هنا عندنا الجلسه، نشوفوا الغرفه الثانيه بالبالكو ديالها. الغرفه الثانيه هي هذه، كما كتلاحظوا معنا. الغرفه الثانيه هذا هو البالكو ديالها. شفت لكم البالكو ديالها هو هذا. الواجهه الخارجيه هي هذه. الطرق الرئيسيه راه هي طريق ازمور اللي جات في المحيط، هابطه ديال البحر. راه البحر كيبان من لهيه. شارع اللي مزيان وانيق جدا وقريب من جميع المرافق العامه قريبه لها، خاصه بلاكار من طبيعه الحال، ولكن ناقصه على الثمن السوق تقريبا شي 10 الملايين. هذه فيها 69 متر، الثمن ديالها هو 40 مليون، قابل للتفاوض. كاين شويه تفاوض، خاصة إصلاحات شوية، خاصة ديك الحلية اللي معجباتش شي بدلها. هنا راه السيد يلاه صباغا مولاها، دارها صباغ خيال. هنا كاينة الجلسة ديال وسط الدار. هنا راه لاحظتو كاينين البيوت، وهنا كاينة الجلسة الآل، كاينة هنا بلاصة الفازة. هذا المدخل الرئيسي راه بدلو ليها، خاصة شوية الإصلاحات في الكوزين. الصالون عندك كبير وكبير بزاف. هنا راه كاين الحمام الرئيسي، راه الضو طافي، ما شعلش فيه الضو هنا، الضو كما كتشاهدو طافي. هنا راه عندنا المطبخ، ها هو. المهم عجبك الزليج راه حتى الموبل مبني ديجا شي 4 سنين ولا 5. بحال قلتي هذا الشيء اللي عجبك هو هذاك، ما عجبوش تبدلو. غتاخد لا فورنو، غتاخد سميتو فران كيجي ديالك. المهم ناقص عليك واحد 10 الملايين، غادي دير بها العجب متعجب. هنا راه عندنا الصالون. هادي سيادنا الصالون اللي كبير. الناس كيبغيو صالونات كبار، انا عبر لكم شحال: 1 2 3 4 5 6 7. عندنا 7 متر، 7 متر. الناس بغات صالونات كبار. 1 2 على شي 82 تقريبا، 7 متر. المهم الصباغة راه داز، كلشي داز، شقة جميلة. 40 مليون نقص لك شوية، يعني هاوتة ديال بصح اللي بغاها بالصحة والراحة. انا نعاود نصور لكم على برا. نصور لكم سميتو الواجهه الخارجيه ديال الموبل. هي هذه الواجهه الخارجيه. هذوك هما الشراجم اللي ملياه، والاخرى اللي حداها راه فيها شي 45 متر ديال 28. هذا هو الشارع. هذه هي الزنقه اللي جات فيها. غنمشي للشارع، عندكم الشارع الرئيسي ديالك، نعطيكم لي ديطاي وجميع المعلومات. ما تبقاوش سالفين ودايخين. اللي بغى شي هويته زوينه، مساحه كبيره، في صاله زوينه، حي نقي، هنا والله ما تلقى مقاد 7300 درهم للمترو. اخر موبل تباع ب 7000 درهم في هاد لاغيجيون. ثمن البقعه هنا داير 10000 درهم، 12000 درهم المترو، ولا لقيتيها ما كاينش والو. هاد المحيط كلشي كان باغيه، كلشي داير عليه، ولكن ما بقاوش فيه سميتو، ما بقاش فيه البقع الا بانت شي حاجه دوزيها. ما هاد الناس هادو كانوا باينين شي 4 سنين و 5 سنين الموبل وسدوه، كان بيناتهم شي هما شركه. يلاه دابا جاو ليه حلوه فينو، يعني كيبيعوا اقل من ثمن السوق بكثير. هنا راه هذا هو الشارع الرئيسي كما كتشاهدوا معايا. هذا هو الشارع الرئيسي، ها هو. غني عن التعريف. هنا راه كاينه سميتو هذا الهبطه ديال البحر، ها هي الهبطه ديال البحر. وندور معاكم دويره في هذا المحيط هذا، جابتها مناسبه. الناس اللي كتبغي تجود الدور بوحدها تجي الدور بوحدها، مرحبا بها. واللي بغى يجي عندنا مرحبا به. هو اللي جا عندنا حنايا كنقدروا ليه حاجه زوينه، وحتى اللي بغى يبيع كنبيعوا ليه. عارفين اش خدينا ليه نبيعوا ليه، ماشي دور بوحدو يلقى شي عساس هنا يبيع ليه شي دخلق وفي الاخر يجيك يبيع عليا. اش نبيع لك خلق؟ انت شاري غار تقول لي بيعوا لي، اش نبيع لك؟
ما يمكنش. باش تجي عندنا سيدي نشريو لك حنا ندخلو لك فينيسيون ولا نقدروا حنا نبيعوه. هادي راه فينها شويه، حط فيها كوزينه مزيانه جباليه. كان عندي الفلوس والله تناخذها بالله العلي العظيم، درنا شويه الاصلاحات تجيب لي 46 جباليه. ولكن دوماج. المهم حنا اللي خدم عندنا شي حاجه ان شاء الله، بغى يبيع بغى ما كبار ما عجبوش الحاره كنبيعوا ليه. اما اللي خدا بوحدو ولا دبر على شي عساس ولا جبد كيدور هنايا كيدير فيها مسمار طاح على ودنو، راه واخا نبغي نبيع لك اصاحبي خدي لي شي حاجه زوينه نبيعها لك تكون مبيوعه حيت في صالين مزيانه وموقع مزيان بيع راسو. هذه هي الهبطه ديال البحر كما تشاهد. هاهي تهبط من هنا نيشان البحر، راه هو البحر هذا هو اللي كاين. شكرا على المشاهده والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.